السلام عليكم، كي دايرين الخوت؟ لاباس عليكم؟ هانيين شي بخير. نعاود تاني جيتكم فيديو على حساب فران قديم وبغيت نصلحو، وكيف العادة تاني كنصور معكم قبل لا نصلحو. وكما كتشوفو الفران هو قدامكم كتشوفو فيه، يعني الفران كرفس تا هو بزاف، من برا لا من داخل فيه البوراج، الطولة قاع تكلات، رشيت ليه الطولة. وهانتوما غتشوفو دابا الطولة ديالو من اللور كيفاش دايرة. هانتوما الخوت مصدية بزاف، رشات بالعافية. غنبدلهالو ان شاء الله بحول الله. ما دابا ولات تقبل راسها، شي رشات الطولة ولات رهيفة بزاف. هاديك تحيد كاملة ان شاء الله بحول الله، ندير ليه طولة اخرى جديدة تكون مصبوغة ومزيانة ان شاء الله بحول الله. المهم الفران نتوما تشوفو من الداخل كيفاش داير، شتوه من برا. ايوا دابا هو الداخل ديالو يعني نفس المشكل، البوراج البوراج بزاف، الفران تا هو خصو الصلاح. الطاوة ديال الخبز، الجعب ديال العافية تا هما ضروري تنحيدهم من الفران وتنصلحهم ونقيهم من الصدى ونصبغ معادش نردهم من الفران. وكما كتشوف هاد البلافو ديالو، هادا شوف دابا الطولة مشات رشات، ولا القطن كيبان تما شتي. دابا هاديك الطولة كاملة غتحيد وتركب وحدة أخرى جديدة ان شاء الله بحول الله. والفران نتوما كتشوفو قبل لا يتصلح، انا ضروري تنوريلكم الفران قبل لا يتصلح باش تشوفو كي كان وكيفاش ولا. والمهم ان شاء الله بحول الله راه نعاود تاني نصلحو ونصور لكم فيديو ان شاء الله بحول الله. المهم ها هو الفران صلحتو، وكما كتشوفو صبوغ مريقل رجع جديد. الحمد لله والشكر لله، النعمة ديال الله تعالى. طبعا هاد الصنيعة هادي كنخدمو مع الناس وكنصلحو الناس، يعني بنادم كيجيبلك فران في شكل ويديه في شكل راه مساهلش، يجيك إنسان فران تيقولك راه ما هادي تنصحو، يقولك راه مبقى فيه والو، تنصحو بلي راه الفران غيتصلح ويولي مزيان على اللور ديالو. كيما كتشوفو الطولة ديالو شتوها، يعني ديك راه مشات درتلو طولة جديدة عفوا، ومصبوغة ومريقلة وداكشي الحق وطريقو الداخل ديالو كيما كتشوفو. ها هو الفران يعني شكل خر، راه صلاح الخوت لي على بالك، خدمة ديال المعقول. ها البلافو ديالو راكم شتو في الاول كي كان، يعني راه حيت ديك الطولة وركبت طولة اخرى مزيانة، ركبتلو طولة اخرى تاني لتحت، يعني ولات مصدية معاش الخبز لتما يتحط فوق الصدى مخدامش. دابا درتلو طولة جديدة، الباب صبغتو، المهم صبوغ لداخل مزيان. والفران كتشوفو الحمد لله. وشكرا على المشاهدة، شاركوا في القناة، بارطاجيو، الله يجازيكم بخير، والسلام عليكم.